أقول كلمة قد البعض ما يتحملها، بس اسمعوها. أن قضية الغدير أهم من قضية عاشوراء. قضية الغدير أهم من قضية عاشوراء. إيش قد عندنا روايات في مسألة إحياء عاشوراء، وفي مسألة زيارة الحسين والذهاب إلى الحسين وعدم مقاطعة زيارة الحسين في كل مناسبة. زيارة الحسين المخصوصة في عرفة، زيارة الحسين المخصوصة في ليلة 15 شعبان، زيارة الحسين المخصوصة في أول رجب، زيارة الحسين المخصوصة في نصف من رجب، زيارة الحسين المخصوصة ليلة عيد الفطر، زيارة الحسين المخصوصة يوم عيد الفطر، وهكذا زيارات الحسين مخصوصة. ليش؟ حتى يكون تواصل مع الحسين، لأن قضية الحسين إذا بقي هذا الخط. ولكن أقول أن قضية الغدير أهم من قضية عاشوراء. شلون؟ لأن لو إحنا في الواقع أحيينا مسألة الغدير وبينا أولوية علي بن أبي طالب للولاية الإلهية، ما وقع الذي وقع في كربلاء. لو المسلمون وقفوا وقفة واحدة في الدفاع عن ولاية الله في علي، ما وقع اللي حصل في كربلاء ولا في غير كربلاء. الجرح الكبير والطعنة العظمى التي حصلنا بل طعن به الإسلام هو نكران الغدير وتحريف الغدير. لذلك أيها الأحبة، تعالوا لننصر عليا. شلون ننصره يا سيد؟ واحد يسأل شلون ننصره؟ أن نجعل من يوم الغدير وقضية الغدير قضية ملفتة للنظر، ملفتة. شلون؟ مثلا أنا أجعل في حياتي، يعني مع أولادي، مع جيراني، مع أقربائي، أن قضية الغدير لها رمزية. شلون الآن للأسف صاير لبعض الناس قضية رأس السنة الميلادية أو يوم الحب أو ما أدري أيام معينة لها رمزية. خلي يكون يوم الغدير له رمزية عندنا جميعا. إذا أكو عيدية أريد أنطيها لأولادي، أعطيها يوم الغدير، وأعطي عيدية اللي ألفت نظر أولادي حتى ينتظرون. يعني أنا أخلي في بالهم أن ينتظروا يوم الغدير حتى يحصلوا تلك العيدية. هذا يعني شنو؟ يعني أجعل في أذهان أولادي أن الغدير يوم لا بد أن ينتظر، لا بد أن يحتفى فيه. شو المشكلة أن آخذ حلويات أوزعها بالطريق، أي سيارة تفضل يا شنو؟ يوم الغدير تنصيب علي صلوات الله وسلامه عليه. أنا أسوي حسب تعبير أن أطعم الطعام. عندنا روايات عجيبة، والله عجيبة روايات أن إطعام الطعام في يوم الغدير كم له من الثواب العظيم. وإحنا كشباب، إحنا كهيئات شبابية، مثل ما نشتغل في قضية عاشوراء، مثل ما نشتغل في قضية أربعين الإمام الحسين، تعالوا نسوي لمة، نسوي موكب شنو؟ إطعام الطعام في يوم الغدير. كل واحد يساهم، إنه ناخذ وجبات غذائية إلى الفقراء، نقول هذه وجبة غذائية بيوم الغدير. قضية الغدير أيها الأحبة لا بد أن نؤكد عليها بشكل كبير حتى نجعل الأولاد والمجتمع والمدارس والدوائر والناس والطرقات. ليش يا شباب إحنا كشيعة، إحنا كموالين لعلي بن أبي طالب، ليش يمر غدير وبيتنا ماكو أي، حسب تعبيرنا ماكو أي شيء يلفت النظر؟ ليش ما نخلينا فد راية أسعد الله أيامكم؟ ليش ما نخلينا فد قطعة مثلا غدير مبارك؟ ليش ما نخلي فد قطعة من كنت مولاه فهذا علي؟ شنو المشكلة يعني أن نجعل لافتات قطع، ولو نشرة ضوئية على باب البيت، حتى ما حد يسأل شنو شكو وش صاير، السيد حاط نشرة على باب بيته، نقول له اليوم يوم الغدير، أيام الغدير، ونحن بحاجة إلى أن نحيي هذا الأمر.